يعطيكم العافية. بهذا الفيديو رح نبلش بكورس جديد ضمن القناة تحت عنوان ال STL اللي هي Standard Template Library. وبهذا الفيديو رح بيكون هو فيديو المقدمة للكورس تبعنا لنتعرف شو هي ال STL ومين اللي لازم يتعلمها. طيب بداية خلونا نعرف لمين موجه هذا الكورس، يعني مين هن الأشخاص اللي لازم يتعلموا هذا الكورس. بداية عندي أول فئة اللي هي البيجنر بروجرامرز، اللي هن المبرمجين المبتدئين. هدول الأشخاص اللي عندهم فهم للأساسيات الموجودة بلغة السي بلس بلس، وبدهم يطوروا السكيلز تبعهم عن طريق انه يطوروا مهاراتهم بانه يتعلموا هي المكتبة اللي هي ال STL. ممكن تكونوا انتم من هاي الفئة. وعندي فئة تانية اللي هي intermediate programmers. هدول الفئة اللي هن المبرمجين المتوسطين. هدول الأشخاص رح بيكون عندهم خبرة منيحة بالسي بلس بلس، لكن بدهم يحسنوا كفاءة كتابة الكود تبعهم. وعندي الفئة الثالثة اللي هي كتير شائعة، اللي ممكن تكونوا حتى أنتم منها، اللي هي الكومبتيتيف بروجرامرز، اللي هن المبرمجين المتسابقين اللي بيشاركوا بالمسابقات البرمجية. هدول الأشخاص مهم جدا أنه يتعلموا مكتبة ال STL كرمال يحسنوا كفاءة الكود تبعهم ويحسنوا أدائهم بالمسابقات البرمجية، لأنه هن عندهم الوقت رح بيكون جدا مهم. وطبعا كفاءة الكود وتعقيده كمان رح بيكون جدا مهم، مثل مواقع مثلا الكود فورسز اللي كنا عاملين بلاي ليست عم بنحل عليها البروبلم الموجودة ضمن الموقع. طيب ممتاز، هلا خلونا ناخذ لمحة نظرية عن شو هي ال STL. يا ترى ال STL هي اختصار لشو؟ هي اختصار ل Standard Template Library، اللي هي مكتبة القوالب القياسية. طيب شو يعني STL؟ هي collection of algorithm and data structure وغيرها من الكومبوننت. يعني هي عبارة عن مجموعة من الخوارزميات والداتا ستراكشر اللي هي هياكل البيانات ومكونات غيرها رح نتعرف عليها كمان نحن. هاي الشغلات رح تستخدم لحتى تبسط تطوير البرامج اللي رحنا بدنا نستخدمها ضمن السي بلس بلس. يعني رح تعطيني كود أسرع ورح بيكون أكثر فعالية. كل هاي الشغلات هلأ رح نتعرف شو يعني بالضبط. خلونا نتعرف على شو هي ميزات هي ال STL أو شو الفوائد منها. بداية هي رح تعمل لي accelerate للديفلوبمنت، يعني رح تحفظ لي الكثير من الوقت اللي أنا بستخدمه، يعني بنفقه على كتابة الداتا ستراكشر معينة أو algorithm from scratch. يعني أي شيء بكتبه من الصفر صار ماله داعي. مثلا خلونا ناخذ مثال. مثلا أنا بالعادة عندي array. طيب هي الاري أنا بدي أعمل لها sort، يعني بدي رتبها. طيب أنا بالشغلات البدائية اللي تعلمناها إنه لحتى أرتب المصفوفة أنا المفروض أعمل لوب وأعمل شروط قارن بين الإليمنت كذا والإليمنت كذا، وأرجع أخزنهم بالمصفوفة بمواقع غير. طيب أنا ليش لحتى فوت بكل هي الدائرة؟ طبعا احنا تعلمناها بداية كرمال نفهم المبدأ الأساسي كيف بتتم عملية الترتيب، وهذا الشيء طبعا كثير ممتاز. لكن مع الوقت صار في شغلات جدا متطورة وشغلات جدا أسرع وبتعقيد أقل. فانا جا عندي فانكشن جاهزه مثلا اسمها سورت. هي السورت انا رح مرق لها اري وهي لحالها رح بترتب لي اياها بدون ما افكر وبدون ما اشتغل شيء. طيب انا مين وفر علي وقت ومين اداؤه احسن؟ طبعا السورت المستخدمه ضمن ال STL. لهيك نحن حكينا عنها انه هي رح تحفظ لي الكثير من الوقت تبعي. طيب بالنسبة للإفشنسي إنه هي الكفاءة تبع هي ال STL، إنه هي طبعا مكتوبة بكفاءة عالية ومستخدم بشكل واسع، يعني على نطاق واسع. وهذا الشيء بضمن لي أداء جدا ممتاز ضمن التطبيقات، يعني ضمن البرامج مثلا اللي نحن عم نشتغلها، إنه بتعطيني تعقيد أقل وراح تكون فعالة بشكل أكبر من الشيء التقليدي اللي كنا نساويه. طيب ثالث فائدة اللي عندي إياها اللي هي maintainability، يعني يلي هي انه هو هذا الكود رح بيكون قابل للصيانة. طيب شو يعني قابل للصيانة؟ يعني انا مثلا والله عم بشتغل مع مجموعة اشخاص، مثلا عم بعطيه الكود تبعي، فهذا الكود تبعي رح بيكون كلينر اكثر. يعني رح بيكون نظافة هذا الكود ورح بيكون جدا سهل لحتى يفهمه الشخص الثاني، لأن كل اللي مستخدمة شغلات جدا واضحة ومعروف عليها ضمن مكتبة ال STL. وهذا الشيء رح بيسهل لي عملية تصحيح الأخطاء اللي ممكن تحصل معي والتطوير المستقبلي اللي رح بيصير على هذا الكود بشكل أكثر بساطة، لأنه أنا صرت متعارف عليها، يعني شغلة عم بشتغلها أنا وزملائي
راح يفهم انه مثلا انا استخدمت السورت هون لحتى ارتب هذا الغرض، بدل ما حيشوف كثير كتابات ويضيع بيناتهم وما حيفهم انت شو مساوي، ولا هو راح يفهم شو لازم يطور او شو لازم يغير. بس لما نستخدم ال STL فراح بصير متعارف جدا، والكود راح بصير اكثر كلينر وسهل للقراءة مثل ما حكينا. طيب نجي للشيء المهم. ال STL في إلى 4 components، يعني مكتبة ال STL اللي هي Standard Template Library في إلى 4 مكونات. أول مكون يلي هو رح بيكون الكونتينر. أنا رح أحاول أختصر ببساطة شو معنى كونتينر. كونتينر ببساطة هي Store Objects and Data، يعني رح بتخزن لي الأغراض والبيانات ضمنه. ببساطة كونتينر اسمها حاوية، كونتينر يعني حاوية، فهي رح بتخزن لي أغراض وداتا. ممتاز. هلا كمان رح نتعرف شو في موجود ضمن الكونتينر اللي رح ياخذوا معنا وقت جدا كبير لحتى نشرحهم. رح يجي عندي النوع الثاني اللي هو الالجوريثمز اللي هي الخوارزميات. بظن مر علينا نحن فكرة انه شو يعني خوارزميات. هي الخوارزميات رح بتساعدني بالتعامل مع البيانات، وهي طبعا بتعمل مع الكونتينر. يعني الخوارزميات رح تطبق على الكونتينر، مو الكونتينر هي حاوية فيها أغراض وفيها أكثر من شغلات مثلا. يعني فأنا لما بطبق خوارزمية، مثلا خوارزمية السورت، أنا هي خوارزمية السورت وين رح طبقها؟ رح طبقها على كونتينر. كونتينر مثلا الأري، الأري مثل ما بنعرف هي حاوية، فأنا لما أطبق السورت بدي أطبقها على مكان معين اللي هي الكونتينر. طيب ضمن الكونتينر شو في؟ مثلا في array، هي الشغله الوحيده مثلا اللي نحن بنعرفها كونه لسه عم نتعلم STL. رح نتعرف على باقي المكونات هلا. طيب هلا بالنسبه للفانكتورز، الفانكتورز بدنا ننتبه شغله جدا مهمه، انه هي مانا فانكشن، لا نخربط. فانكتورز غير مفهوم الفانكشن، لكن تقريبا فينا نقول انه نفس عمل الفانكشن رح تشتغل هاي الفانكتورز. طيب خلوني اوصف لكم اياها بطريقتي مثل ما انا كاتب، انه هي كرافتنج سوفت وير يور واي، يعني انت رح بتصيغ البرمجيات بطريقتك. طيب شو يعني هذا الشيء؟ يعني لنفرض مثلا انا عندي array، ضمن الكونتينر في array. طيب هي الاري بدي زود كل الاليمنت الموجوده ضمن هي الاري بمقدار واحد. طيب لو نفكر فيها بالطرق البدائيه، انا كيف ممكن زود؟ عندي بالاري مثلا عندي 1 2 3 4 5، فانا بدي زيد على كل element قيمه بمقدار واحد، يعني الواحد يصير 2، الاثنين تصير 3، كلها رح بتزود وترجع تطبع لي الاليمنت الموجوده ضمن هي الاري. طيب ما حنحس انه هذا الشيء معقد، انه انا بدي امشي على الاري كلها ولا له ضيف لي مثلا الاليمنت اللي بالاندكس كذا وارجع خزن لي اياه باري ثانيه مثلا، برجع اطبع الاري ثانيه. فهذا الشيء جدا رح بيكون معقد وملبك كثير. فهي الفانكتورز رح تيجي هون وظيفتها الفائده تبعها، لهيك رح بيكون فيها شغل جدا حلو وشغل جدا متقدم. يعني هو ما انه شغل جدا متقدم انه صعب، لا، شغل جدا متقدم بالكفاءه تبعه، يعني بالشيء اللي رح يوفر لي اياه. طيب آخر نوع اللي هو الإتريتورز اللي هو جدا مهم. إتريتورز ببساطة راح أوصف لكم إياها، اللي هي Access Data، اللي هي طريقة الوصول للبيانات الموجودة ضمن أي مكان. ضمن الكونتينر مثلا عندي الأري، أنا بدي أوصل لأي إيليمنت عن طريق الإتريتور، فأنا راح استخدمه لحتى أعدل وأضيف وأحذف إيليمنت بسهولة، لأنه راح بيكون أكثر مرونة بالوصول لأي إيليمنت موجود ضمن أي كونتينر، وبيطبق عليه التغييرات اللي بدنا إياها عن طريق بعد ما وصلت له بالإتريتور. ممتاز. هلا عندي شو هي انواع الكونتينر. نحن مو اخذنا اول شيء اول نوع من انواع ال STL في عندي الكونتينر. طيب هي الكونتينر في لها انواع رح نسرد عليها بشكل مطول. طيب شو اول نوع ضمن الكونتينر؟ يلي هن السيكونس كونتينر. طيب شو من انواع السيكونس كونتينر موجود عندي؟ الفيكتور، وبظن سامعين عن هي الشغلات من قبل. عندي الفيكتور، عندي الليست، عندي الدي كيو، عندي الاري اللي نحن بنعرفها، عندي الفورورد ليست. هاي الشغلات كلها رح نتعرف عليها، رح نتعرف على شو الفرق بيناتهم من ناحية مثلا الراندوم اكسس اللي هي الوصول العشوائي، الانسيرت، الريموف، الفانكشن تبعاتهم تبع كل وحدة. رح نشرحهم بالتفصيل ضمن الفيديوهات اللي بعد هذا الفيديو. طبعا نحن يعني ما لازم كثير نركز بهذا الفيديو، هاي الشغلات كلها رح نتعرف عليها بشكل مفصل جدا. لكن هون خلينا ناخذ اللمحة النظرية المهمة لحتى نعرف نحن شو اللي لازم نتعلمه. طيب عندي النوع الثاني اللي هو الكونتينر ادابترز. طيب من انواع الكونتينر ادابتر عندي الكيو.
الكيو اللي هي first in first out. هذا الشكل التوضيحي كمان رح بنشوفه بالفيديوهات لقدام. اف اي اف او هي اختصار ل first in first out. هو اول element بيدخل هو اخر element، عفوا هو اول element رح يطلع. هاد كله رح نتعرف عليها بالتفصيل شلون رح بيتم. هيجي عندي ثاني نوع اللي هي البريوريتي كيو، اللي هي نفس الكيو لكن عم نحكي بريوريتي فهي اولويه. مثلا عندي ال10 بتاخذ اعلى اولويه لانه هي اكبر اليمنت، هيك نظام هي البريوريتي كيو. عندي اقل اليمنت رح ياخذ اقل بريوريتي ضمن هي الكيو. طيب رح ناخذ نوع ثالث اللي هو الستاك ضمن الكونتينر ادابتر. هي كلها بتوفر لي انترفيس مثلا مثل ما شايفين، يعني اشكال. يعني مثل ما تعرفنا على كيف شكل الكيو، كيف شكل بريوريتي كيو، هتعرف كمان على الستاك في لها شكل معين اللي هي مثل ما شايفين. هي الستاك مثل ما شايفين مسكره من تحت، فانا ضفت element، ضفت واحد، ضفت اثنين، ضفت ثلاثه، ضفت اربعه الى خمسه. طيب انا بدي اطلع الاليمنت من جوا، انا كيف بطلعهم؟ ما فيني اوصل، ما فيني اطلع الواحد مباشره لانه مسكره من تحت. فانا لازم اطلع الاخر اليمنت ضفته، بعدين اللي قبل الاخير الى ما اوصل الى الواحد. يعني لاست ان فهو فيرست اوت، يعني اخر element بينضاف هو اول element راح يطلع. يعني انا ضفت اخر شيء خمسه فهي اول شيء راح يطلع، بعدين راح يطلع اللي قبله اللي هو اربعه، فاول شيء بنضاف هو اخر شيء راح يطلع. مثل ما شايفين مثلا من امثله توضيحيه عندي هي الكرات، انا كيف بدي اطلع اخر كره؟ لازم اطلع اللي فوقها واللي فوقها لحد ما اوصل لها. هذا المفهوم جدا راح بيساعدني كيف نفهم منيح مبدا عمل الستاك والفانكشن تبعه. طبعا كلها راح نتعرف عليها بشكل تفصيلي مثل ما عم نحكي. ويا ريت يا ريت انه تجهزوا دفتر وقلم لحتى نسجل التفاصيل تبع كل كونتينر، لانه بين كل وحده ووحده رح بيكون فرق بشغلات احسن، والثانيه رح بتكون مثلا اسوأ بشغلات معينه. فانا بناء على البروبلم اللي عم تواجهني لازم اختار الكونتينر اللي بتساعدني باحسن اداء لحتى انجز الشغل تبعي. طيب ثالث نوع اللي هو اسوسيتيف كونتينر. عندي سيت، عندي مالتي سيت، عندي ماب، مالتي ماب. السيت والمالتي سيت رح ناخذها في فيديو واحد اظن، لانه السيت مثلا الفرق بيناتهم انه هي بتخزن لي يونيك اليمنت، رح تخزن لي يعني ممنوع التكرار الاليمنت، بين المالتي سيت تسمح لي بالتكرار. الماب رح تاخذ مثلا قيمتين اللي هي الكي والفاليو، فالمالتي ماب ممنوع التكرار، عفوا الماب ممنوع التكرار، مثلا المالتي ماب بيكون عادي التكرار. ايش الفرق؟ رح بيكون جدا بسيط. الان اوردر اسوسيتيف كونتينر هي رح بتكون غير مرتبه. انتبه، هون عندي اسوسيتيف كونتينر، هون ان اوردر اسوسيتيف كونتينر. يعني هون اوردرد طبعا انه هي مرتبه يعني، هون رح بتكون غير مرتبه الاليمنت ضمن الاسوسيتيف كونتينر. هي طبعا من اسمها هيك بده يكون ان اوردر. فعندي السيت نفس السيت، انتبهوا عندي مالتي سيت هي نفس المالتي سيت لكن ان اوردر. طيب الماب مالتي ماب نفس الشيء، لكن راح بيكون الفرق انه هون راح بتكون الاليمنت غير مرتبه. ممتاز. عندي النوع الثاني اللي حكينا من انواع الكونتينر، او عفوا انواع الاس تي ال اللي هي من انواع الكومبوننت اللي هي الالجوريثم. طيب الالجوريثم راح يجي عندي مثلا مثل حكينا انه السورت، حكينا كمان بنعرف انه فايند مثلا عم دور على شيء. الباينري سيرش هي طريقه البحث. رح نتعرف على الماكس اليمنت، مثلا عم بجيب والله الماكس. كمان مثل ما حكينا ما في داعي انه ضلني اختبر وقارن لحتى الاقي الماكس اليمنت، ضلني قارن الاليمنت بين بعضها ورتبها. كل هذا الشيء ما له داعي. هلا بصير انا ببساطه فيني اوصل لاعلى اليمنت موجود ضمن الكونتينر شو ما كانت يلي عندي، والمينيموم اللي بتجيب لي اقل اليمنت. اخيرا على اللي هي البير اللي هي بتجمع لي بين تو فاليوز، يعني بتستقبل تو داتا تايب. لو نلاحظ بس ناخذ الفيديوهات، فانا راح اخذ لما اخذ الفيكتور، لما اخذ الليست، لما لا اخذ اي شيء راح بيكون باخذ نوع واحد من الداتا تايب. بينما هون البير راح تاخذ تو داتا تايب اللي هي داتا تايب واحد، داتا تايب 2 اللي ممكن يكون نوعين. وانا انه مثلا بشير هاد لهاد، مثلا مثل انا عم رتب اسماء، مثلا عم بعطيه هاد الاسم الاول رقم معين مثلا، اي شيء يعني ممكن رح نتعرف عليها بشكل تفصيلي بالفيديوهات يلي بعد هاد الفيديو. هيك بنكون عملنا مقدمة نظرية شاملة بشكل كبير لشيء اللي رح ناخده ضمن هاد الكورس. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. خلونا نشوفكم بالفيديوهات الجاية. موفقين جميعا.